السلام عليكم، معكم ايوب الادريسي، واليوم ان شاء الله غنشوف واحد l'offre. l'emplacement اللي فيها هي اللي كتعطيها la valeur ديالها. شي حاجة تبارك الله top. الشوفه عندها panoramique. الطريقة اللي مخدومة بها l'immeuble و l'appartement بالخصوص كتخلي الشوفه عندها مطلوقه. عندها واحد البالكون كبير تجي فيه واحد الجلسه، دايرين فيه اصلا هما واحد الطبيله، وتقدر تجي فيه شي طبله كبير من هذه اللي دايرين فيها. l'immeuble اللي فيه l'appartement راه عائلي محترم 100%، عنده double ascenseur، عنده ال parking sous-sol، شي حاجة haut de gamme luxe. l'appartement راه فيها واحد الفصاله open على الدخله، والدخله هي اللي en face ديالنا. كنلقاو واحد l'espace كامل مفتوح، صالونات شي en face ديال شي. عندك واحد ال cuisine تبارك الله شي حاجة royale، يلاه معوده، شي حاجة top. عندك les chambres معزولين. عندك الوسط ديال الدار كاينه واحد salle d'eau ولا salle de bain principale جات قريبه للصالونات، وعاد باش كاينه la deuxième salle de bain جات وسط من les chambres. الصاله ديالها صراحة جات assortie مع المنظر ومع الموقع اللي فيها. هادشي اللي كيكون تقريبا اغلبية ديال الناس اللي باغيين هاد la gamme هادي وباغيين هاد الموقع وهاد الشوفات، هادي هي الفصاله اللي كيقلبوا عليها. بالنسبة لل métrage راه عندنا تقريبا واحد 137 متر اللي كتبقى لداخل في l'appartement. حنا في l'étage 14، وهاد الشكل ديال الشقق ولا الشكل ديال البنايات ما حدك كتعلى والثمن كيطلع. لاحظت هذا المنظر هذا. كنتو déjà شفتو l'appartement ديال دوبلكس ديال 16 و 17 étage، كان عندها واحد المنظر تبارك الله خيالي. حنايا دابا في الطابق 14 اللي باش جات زوينة هذه عاوتاني وبقى المنظر فيها زويون، انها جات تقريبا للبحر. ديال الدوبلكس اللي كنا déjà درنا قبل كانت بعيدة واحد شوية على هادي راه جات منها للبحر. الاخرى كون كانت في نفس la distance بينها وبين البحر ديال هادي كان غيكون فيها واحد المنظر احسن من هادي بزاف. l'offre هنايا راه كيتباع بالفراش ديالو بكلشي ليه، واخا صراحة القيمة ديال الدار هادي راه ما محداش في la finition، ما محددش في الفراش، محددة في الموقع ومحددة في الشوفه. الناس اللي غيدخلوا عليها ان شاء الله comme investissement ولا comme appartement secondaire راه مخيرة لكم، ما غيندموش عليها ان شاء الله، ولكن غيشريو واحد ال produit rare. تقريبا راه هذه الوحيدة اللي كتباع في هاد la zone كاملة. كاع الناس اللي عندهم des appartements في هاد البلايص هادو راه ما كيبيعوهمش. هنايا كيف ما لاحظتوا الزليج ديال la cour ولا ديال البالكون عفوا مختلف على الزليج ديال الارض ديال الدار الوسط. la cour مزلجينو بال faux parquet، والدار لداخل دايرين لها الزليج compacto متر 20 على 60. هاد الزليج هذا اللي كاين في الصالونات، كاين في la cuisine، وكاين في ال couloir. عندك واحد الزليج مختلف كاين في les chambres، وعاد باش الحمامات عندهم الزليج ديالهم مختلف. l'appartement راه يلاه مصلحينها، مصلوحه غير مؤخرا، مصلوحه من ناحية الارضية، القبس، الحيوطه و la cuisine. ال cuisine اللي فيها انايا مصلوحه كاملة من جديد. حتى الفصالات تبارك الله راه مبدلين فيها شي حاجة، خلاوها كاملة مفتوحة، عندها واحد le charme زوين احسن من اللي خداو من عند ال promoteur، احسن زعما من الفصاله اللي كانت تفصلات من عند ال promoteur. بالنسبة l'entrée ديال الدار، المراية اللي en face ديالنا على اليسار كنلقاو l'entrée ديال الدار. على الدخلة كنلقاو هاد الصالونات، كنلقاو واحد ال cuisine à l'américaine open. كوزينه تبارك الله اختاروها في واحد الموضع، في واحد الزاوية كتخلي واحد القيمة كبيرة عند الصالونات. لاحظ اغلبية ديال الناس اللي كيقلبوا في هاد البلايص هادو تيقول لك انايا مني غادي نشري الموقع غنشريه بثمن غالي، ما تجيبش ليا appartement كاملة حيوطه، جيب ليا appartement تكون مفتوحة وتكون في اي بلاصة جلست فيها تبان ليا الشوفه، لحتى الشوفه هي اللي شاريها. بالنسبة la cuisine راه كتجينا كاملة équipée، كلشي encastré ومخدومه بواحد ال matériel haut de gamme. الطابله راه عندك ال Galaxy Royal. كيف ما قلنا l'appartement راه فيها 137 متر، عندها بلاصة attitrée في ال parking، عندك double ascenseur ديالك. صراحة les frais syndic راه مبقيتش عاقل بالضبط شحال، ولكن راه ماشي شي حاجة كثيرة. الموقع ديالها راه جات في مالاباطا مدينة طنجه، قريبه واحد شوية l'hôtel Ibis. الناس اللي غيبغيو يديروا la visite ولا غيبغيو شي استفسارات يتواصلوا معنا في النمرة لتحت. ما شداتش لكم هاد النمرة هادي، راه كاينه النمرة الاولى ديالنا راه غتلقاوها في ال profil ديال la chaîne. الثمن ديال هاد l'offre هذا راه طالبين فيها 450 مليون ديال السنتيم قابل للتفاوض، وراه كاينه شي حاجة قل منها في الثمن وعندها la vue على البحر. كاينه شي حاجة ب 250 مليون وكاينه شي حاجة ب 230 مليون، هادو تقريبا اقل ما لقيت في الشوفه ديال البحر. كاينه شي حاجة عاوتاني رخيصة قريبه للبحر ولكن ما عندهاش الشوفه ديال البحر، كاينه 120 مليون، كاينه 130، 150. وكاينه واحد الدوبلكس راه هي اللي هضرت لكم عليها في بداية الفيديو، غنخلي لكم ال lien ديالها لتحت ان شاء الله. فيها 176 متر، عمرها ما تسكنات، ب 450 مليون تقريبا، نفس الثمن ديال هذه. بالنسبة للعدد ديال les chambres، وهما اللي كيبقاو en face ديالنا دابا، كاينين جوج ديال les chambres وكاينين جوج الحمامات. la chambre الاولى كتجينا بال dressing ديالها، هي اللي en face ديالنا. الحمام الاول هو هذا، والحمام الثاني هو اللي لاصق فيه في الجنب ديالو. بالنسبة للمساحه ديال هذا الحمام راه جات واحد شوية صغيره، اضطروا يموديفيو الباب ويديروه كيتفتح coulisse. sinon راه عنده ال cabine douche ديالو وعنده المسائل ديالو كامله، والدوش الثاني اللي لاصق فيه راه دوش ممرح، هذاك خايد واحد المساحة كبيره. بالنسبة les chambres راه كيجيونا بالبلاكارات ديالهم، كيجيونا شومبرات كبار. الشمس راه ما كتعانيش من الشمس، مشمشه مزيان. la façade principale راه كتشمش في الصباح، و la façade اللي اللور كتشمش في العشيه. الصباح كتشرق منها الشمس، كيكون واحد المنظر تبارك الله رائع، احسن من هذا المنظر هذا. مني دخلنا دابا لقينا الشمس في الجهة الاخرى، ملي كتكون الشمس ضاربه في البحر كيعطي واحد المنظر زوين. الحمام الثاني هو هذا، حمام كبر من الاول واحد شويه. حتى الحمامات راه كيف ما قلنا معاودين غير مؤخرا، معاودين كاملين. نعاودو نذكروا بالثمن، 450 مليون قابل بعض الشيء للتفاوض. ال métrage فيها 137 متر وفي الطابق 14. la chambre الاولى هي اللي en face ديالنا، و la chambre الثانية هي هذه. بالنسبة لهاد la chambre هادي راه عندها بلاكار وعندها dressing، و la chambre الثانية عندها غير placard. la chambre الثانية راه عندها الشرجم ديالها ولا التهويه ديالها راه كتجي كاملة زاج. chaque pièce عندها la clim ديالها. تقريبا هذا هو l'offre. غنكملوا هاد la chambre ونمشيو نشوفوا la chambre الثانيه. بالنسبة للناس اللي غيبغيو يشوفوا les offres الاخرين اللي تكلمنا عليهم، سواء ديال 250 مليون، 230 مليون اللي كيشوفوا في البحر، ولا ديال 120، 130، 140، وكاين حتى ديال 110 على ما اظن حتى هي باقا، حتى ديال 105 حتى هي باقا ديال الكاستيا، يتواصلوا معنا نصيفطوا لهم les liens ديالهم ان شاء الله. appartement غزاله، وتا les offres الاخرين اللي هضرنا عليهم حتى هما غزالين. كان معكم ايوب الادريسي من Appartement de Luxe. غنخليكم مع الكماله ديال الفيديو. بقات لينا chambre وحده، هي الاخرى اللي كاينه في هذا l'appartement وهي اللي كاينه في القاع. تبارك الله عليكم.